اروح نقول لك، اسمع هذا اش راه يقول وبعدين نهضروا. التمر دابا حنا كنصدروا التمر بقوة وكنصدروا باثمنه مناسبة، جد مناسبة. تنافسية. ولا ما عندناش تنافسية، عندنا الجودة ديال التمر المغربي معترف بها وكيخلصوها الناس كنبيعوا بأثمنة بالثمن. مناسبة. وفي نفس الوقت كنستوردوا التمر من الجزائر. ومن تونس. ومصر هذاك اللي كاين والامارات. من تونس ولا الجزائر. الجزائر. باش نكونوا التمر الجزائري كيجي عن طريق تونس. بحال واحد البلاد اخرى كدوز لنا التمر. 50%، 95% من الواردات ديال التمر في رمضان هي من الجزائر. هذا وزير التجارة والصناعة تاع مهلكه بوسبير، جيران السوء منا، يقولوا له رياض مزور ولا مزوار ولا حاجة كيما هكذا، المهم اسمه رياض. هذا وزير التجارة قال لك 95% من التمور كانت تدور تما في المهلكة بوسبير كانت جزائرية. تم استيراد 95% من التمور الجزائرية في رمضان هذا لمهلكة بوسبير باش يكونسوموها. وشوف التيهديد تاعهم، قال لك احنا نستوردوا التمور هذه parce que علاه راهي توصل لهم ب prix مليح، وهما عندهم سياسة التسويق. التمر تاعهم malgré مش هذاك التمر ال fort، فهمتني، تقول كيما نقولوا حنايا، حنا عندنا حنايا نقولوا لهم التقول، فهمتني، هذيك يسوقوا فيها على انها تمور ذات جوده، سوقوا فيها على انها تمور ذات جوده و prix طالع. قال لك يعني حنايا الفلاح يبروفيتي يصدر السلعة تاعو بسعر يعني مليح، وحنا نستوردوا السلعة يشوهوا لها في السمعة تاعها باش يطيحوا لها ال prix تاعها، فهمتني، باش يوازنوا. قال لك تما انه الفلاح هذاك يستفاد، والمروكي مهلكة بوسبير قبيلة ابو رغال كيف كيف يستفادوا انهم يلقاو التمر وياكلوه. هذيك الحملات تاع التشويه وهذيك كل باش يضربوا مصداقية التمور الجزائرية اللي راهي top في العالم، باش يصدروا ولا يسوقوا التمر تاعهم اللي ما يسواش. كما قلت لك حنايا عندنا هذاك تقول عباك شحال عندنا الماركة، هذيك الطرطبوش وهذيك لاريشتي وهذيك الحمراء وضفر القط، عندنا مئات التمور هذه تقول هذه، لكن حنا ما نسوقوا لهاش. حنا هذه تقول هذه نخلوها حاشاكم للزوايل ياكلوها. في السنين التالية برك اللي شوية كي نقصت كيما هكذا الانتاج تاعها ولا شوية ال prix تاعها طلع. قبل ما نديولهاش خلاص التونسيين هذه والعماري يعني بزاف. حنايا وشو الاهتمام تاعنا؟ الاهتمام تاعنا بثلاثة ولا اربعة، عندنا الغرس وعندنا دقله نور وعندنا الدقله البيضاء ولا كيسموها الكنتوشي هذيك، presque هذوم ثلاثة، دقله نور والدقله البيضاء اللي يدوها الجماعة يقايدوا بها، وعندنا الغرس اللي راهو يستعملوه في الكاطو وكل شيء. هذه هي presque هذول اللي مهتمين به. اما الاصناف الاخرى كل ما راناش مهتمين بها كيما هكا ومش عاطي لها قيمة. هما هذوك الناس هذيك تقول هذيك دايرينها انها تمور ذات جوده عالية وراهم يسوقوا فيها بثمن غالي لانهم قارين التيهوديت مهلكة ابو رغال. هذا ما كان، اتهلاو في رواحكم، السلام عليكم.